ده مسكن للقلم ومغص وخافض الحراره. حبيبي يا صاحبي والله ما تحرمش مني. تسلم يا اخويا. لازم يا صاحبي. عايز حاجه ثانيه؟ اروح عند العصاره دي بس اخده. تسلم يا صاحبي ما تحرمش مني. اجيب لك ازازه ميه طيب ولا لا لا، اروح عند العصاره اللي هناك ده اخده واجي. ماشي يا اخويا. ماشي يا محترم. ماشي يا صاحبي شكرا. طب هو بكام طيب؟ عامل كام؟ لا ولا اي حاجه خلاص. بكام والله العظيم؟ والله العظيم بكام؟ دفعت والله العظيم لا تقول لي بكام. والله دفعت خلاص. طب انا عايز طيب احاسبك عليه طيب. خلاص دفعت. ماشي يا صاحبي. ماشي يا صاحبي شكرا. بقول لك ايه، انا عايز اقول لك على حاجه. انا عايز اقول لك ان انا كل ده اصلا، بص انا كل ده اصلا بصور. بتصور ازاي؟ فين الكاميرا؟ انا اهو يا عم الكاميرا في ايدي اهي. هو ده؟ انا كل ده اصلا بصور وانت راجل محترم. امسك كده، انا كده كده ده انا هاخده منك وهحاسبك عليه. بس عايز اقول لك على حاجه قبل بس ما ننهي، بس قبل ما انهي الفيديو ده عايز اقول لك ان انت راجل محترم. تسلم. وشاب زي العسل. تسلم. يا نور، انت اسمك ايه؟ اسمي سيد. سيد؟ اه حبيبي يا سيد.